عادل يا جامد. اوه دهشة. حبيبي. تكلم معي سوداني يا زول. تكلم معي سوداني. سوداني. خبر الصحة؟ أخبار يا أخي. تمام والله. طيب. امورك شنو؟ 100%. بخير كده؟ تمام والله. الحمد لله والله. الأحوال شنو؟ وين مختفي يا زول؟ والله في كايرو. تلقى الدايرو. 40. آه. حاجة عجيبة. خبر شنو؟ والله تمام الحمد لله. 100%. امورك كيف؟ انت وين ما ظاهر؟ ما انا في كايرو برضه. ليك فترة كده. إيه. يا محمود عندك واحد شاي بال50 يا باشا. محمد اثنين شاي بال60. حليل شارع ال60. يا سلام يا أخي، تلقى الناس حايمين. تتذكر الزنبارين؟ أوه. كده؟ والله كنادي. يا أخي الزنبارين دي اصليين عديد. كل التحية لهم. حبيبي يا اخي. الله يخليك يا رب. اقول لك حاجة يا دهشة، مم. مصيرنا يوم نلبس هدومنا ونرجع لخرطومنا. نكون شبشب في كل بيوتنا. يا فردة يا مان، انسى يا صاحبي، دي حاجات هبشه ساي. اقول لك شبشب بيوتنا كلها حاجات حبشه ساي. يا فردة بيوتنا اللي فقدناها والحاجات دي يا فردة بترجع، لكن ارواحنا لو فقدناها بترجع؟ لا لا. ما بترجع، عشان كده قلت لك ساي. ساي ده لبن؟ بودرة. اوعى بودرة. ولا إيه؟ الحمد لله بس. اسمع كلامي. أها. انا امبارح حلمت حلم ناشف. يا سلام يا أخي. طيب قل له. 40. المهم حلمت يا فردة حب لي واحدة كده، انا اصلا يعني زمان كده كنت احب لي واحدة 9 سنة. وبعد ذاك؟ وبعد ذاك؟ بعد ذاك لقيت صدفة. اي بالصدفة. جنب الدكان. جنب الدكان. ها قلت لها شنو؟ قلت لها شنو؟ هي قالت لي شنو؟ قالت لي انت يا دهشة لحد هسه ما تزوجت؟ انا ما سكت. ما اسكت، بطل التي ار يا عادل. لا لا طيب. اسكت دقيقة. انا ما سكت كويس؟ هاي. قمت طوال عينت بتاع الدكان كده، قلت لها بتاع الدكان اديني باكيته كاملة بمبرص. كاملة؟ قلت له جيب حنة سودانيه. هو ما حكى. دي منتجات سودانيه. يا سلام يا اخي. وين لك يا نسي؟ في الوين؟ ولا ايه؟ والله مشكلة. والله العظيم. ما بعد كله تثبت للبيت انك انت متزوج؟ انا ما صعب كمان. صعب شديد. انت قمت يا زول نزلت الحاجات دي. هاي. شلتها لك. والبيت حصل لها شنو؟ البيت يا زول ما خليتها لك تبكي وزهجانه كده وقرفانه وكرهت الحياة وكل حياة، وانا شلت الحياة وماشي. لا حول. تعال ماشي وين؟ ماشي البيت عشان اشيل حياة الرجالة بتاع الدكان. يا طيب. ولا ايه؟ الله. لكن انا عرفت زول صعب ها؟ ومتكل بالشعب. يا زول انا ما صعب متكل بالشعب، انا زي منو يا زول؟ بالمناسبة ها. وين الشعب؟ الشعب ده نصه لا في الولايات والباقي سافر برا. 40. لكن يا دهشة خرطومنا ملانة. اوه رجال دين. اوي رياضيين. فنانين. شفافة معلمين. الله يا اخي ان شاء الله حنرجع بيوتنا تامين ولامين. ونصب عليه يوم الدين. ولا ايه؟ شوية كده بس. قربت قربت. حياة هبشه ساعة كده. الحسم قربت تقول لي. لكن يا فرده أها. تتذكر زمان في الجامعات التاكسي بتاع الجامعات ده؟ يا سلام والبريد بتاع الجنبات. اوي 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 دي الناس كده هبشات. يا سلام او سناب شات. اديني صوره. يا سلام. سياسة كده. احلى كلام شوف. نزلها طوالي نزلها. وهذا منتهي. إيه. لكن يا دهشة مفترض رغم الظروف دي نحن نتحمل بعض. ايوه يعني ما نرجع لبعض. ونفتح قلوبنا. نفتح ذات 40 واضح. زي دهشة. والله مشكلة مشكلة كبيرة. فهمت؟ فيا جماعة نخلي الحب الجوان. ونرسم البسمة في مكانه. ونحب بلدنا بوليان. ويا فلانة خير تخلي الكريمات. عيب الودك ده مال. أو الود ده مال. مالو الدلال الغالي علي وصاله. مالو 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 الليلة ما جا. أطرح سؤال تعال أطرح سؤال. استفدت شنو من الحرب؟ غير الخراب والدوار. لا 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 نرجع لربنا بسهل لك المشوار. عشان كده لازم نمشي صح. وفي النهاية الصح؟ ما هو صح. ولا ايه؟ والله آه. مالو الدلال الغالي علي وصاله. مالو الدلال الغالي علي وصاله. مالو الدلال الغالي علي وصاله. شكلك واحد صغير قول لي. يا صاحبي لا لا صغير كده لكن.